فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من يهد الله أتريدون أن تهدوا من أضل الله أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا وتكونون سواء فلا تتخذوا منهم ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حسرت صدورهم أو يقاتلوهم فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حسرت صدورهم أو يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم فلم يقاتلوا قومهم ولا تتخذوا منهم يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم وأولئكم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم وما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجد سورة يوسف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. ما تعبدون من
سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن تتبعون إلا الظن إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير منه قضي الأمر الذي وأما الآخر فيسلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منه مددني عند ربك وقال للذي ظن أنه ناج منه مددني ناج منه واذكرني وقال للذي ظن أنه ناج منه واذكرني عند ربك واذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين وقال للذي ظن أنه سورة المدثر كلا والقمر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا والقمر والليل إذ أدبر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح والسفر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين